أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء ما شاء الله فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ما شاء الله يا شيخ ما شاء الله. ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف مختلف ألوانها وغرابيب سود ما شاء الله ما شاء الله. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ما شاء الله فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ما شاء الله ما شاء الله. وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ما شاء الله ما شاء الله. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. ومن الناس
الدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك. ما شاء الله. إنما يخشى الله من عباده من عباده العلماء. إن الله عزيز غفور. صدق الله العظيم.